بيان. دونك سادسا غنتعرفوا على معيار عدد عقدي. اش كيتسمى معيار؟ يعني بحال قلتي قياس تو سامبلومون. اوكي دونك كيفاش كنقيسوا واحد الحاجه واحد المسافه معيار. بيان يعني معيار هو موديل. اوكي بالفرنسي موديل. بيان دونك نعطيكم تعريف ونفهمكم شنو هو هذا المعيار تو سامبلومون. ماشي شي حاجه صعيبه يعني. عطيتكم واحد المراجعه قبل يعني فاش درنا المبيان او التاويلات الهندسيه ديال العدد العقدي. دونك عطيتكم يعني شنو مبيانين فين كاين المعيار. اوكي دونك نعطيو تعريف ونفهمو دابا مزيان ونعرفو الخاصيه ديالو. دونك التعريف ليكن مثلا ليكن زد يساوي ا زائد اي بي عدد عقدي من السلسله من سي يعني من سي مع بيان سور ا و بي من ار. شوف معايا العدد الحقيقي الموجب يعني فاش كنقول موجب يعني خص يكون قبل من صفر. عدد حقيقي موجب يعني ينتمي الى ار بي تو سامبلومون السي اللي كنقصد لك. اوكي بيان دونك العدد الحقيقي الموجب اللي هو جذر مربع نكتبو بالاحمر جذر مربع بارتي ريال أس 2 يعني أ أس 2 زائد بارتي إيماجينير أس 2 يعني بي أس 2 يسمى معيار شنو؟ العدد معيار معرفتش نكتبها نتمدد معيار زد ني ديريكتومون العدد العقدي زد. اوكي دونك يسمى معيار زد ونرمز له بي. دونك الرمز ديالنا بسيط. دونك يعني كنديرو زد وكنكتبو اونتر دو سيغمو جوج ديال القطع اللي كيكونوا عموديين دو سيغمو فيرتيكال. اوكي يعني جوج ديال القطع فيرتيكال يعني بحال قلتي القيمه المطلقه. اوكي ولكن هنا القيمه المطلقه ديال الاعداد بيان سور التخيليه ولا الاعداد العقديه ماشي بحال ديال ار. اتونسيون باغ اكزومبل فاش كنقول مثلا بيان سور اكس القيمه المطلقه راه هي جذر مربع وي اكس اس 2 وي. ولكن هنا كتزاد لك واحد القيمه اخرى اللي هي البارتي ايماجينير يعني زائد بي اس 2. اوكي بيان يعني جو سامبلومون كيتسمى اولا كيساوي عفوا جذر مربع ا اس 2 زائد بي اس 2. كذلك كتلقاو هاد النوطاسيون جذر مربع زاد في المرافق ديال زد اللي هو زد باغ. وي ولا هادشي عرفنا في الخاصيه ديال المرافق. هذيك السيره مرتبط الفقرات مرتبطين يعني فقره مرتبطه بفقره. اي فقره درتها ضبطها غندوز الفقره اللي من بعد. اوكي بيان دونك زد في زد باغ بيان سور فاسيل ماشي شي حاجه صعيبه. بيان دونك صاي دونك هادشي بيان سور اللي مبيانيا فين كاين هاد المعيار وشنو كيمثل ليا المعيار اكسيتيرا غنعرفوه مبيانيا. دونك ندير واحد المستوى عقدي لا باغ اكزومبل غناخد ام هي تو سامبلومون صورة زد. اوكي زد اللي كيساوي باغ اكزومبل ا زائد اي بي. اوكي بيان سور غتعطينا هاد المتجهة او ام غتعطينا هاد المتجهة كوا او ام هاهي. وي و نو او ام هاهي. اوكي بيان دونك او ام بيان سور او راه هي اللي دائما ما كتكتبش هو الاصل اولا اصل المعلم. اوكي بيان دونك هذا بيان سور هو المحور الحقيقي اللي كرمز ليه ار وهذا المحور التخيلي اللي كرمز ليه باي ار. اوكي بيان دونك تو سامبلومون فاش كنقول المنظم ديال متجهه منظم متجهه شنو كنا كنرمزوا ليه؟ المنظم هو كنرمزوا ليه كومسا او ام. اوكي بيان دونك او ام يعني المنظم.
نقول واحد الحاجه مشات. بيان دونك او ام، شنو هو المنظم او ام؟ المنظم او ام هي تو سامبلومون هي المسافه او ام. دونك فاش كندير كومسا يعني مسافه ما بين او ام، فاش ما كندير لا متجهه لا والو، يعني مسافه ما بين او ام تو سامبلومون مسافه. شوف معايا، مسافه دائما موجبه، دائما موجبه. يعني باغ اكزومبل انت كتسكن هنا، الصديق ديالك الاول كيسكن هنا، الصديق ديالك الثاني كيسكن هنا، مثلا بيناتكم هنا 2 متر وما بين هناتكم هنا 3 متر، ما غاديش تقول لي بان الصديق هذا امي وهذا امي دو، هذا انت طوا. اوكي دونك لاحظ معايا، ما غتقولش لي بان هذا الصديق الثاني بيناتنا 2 ديال المتر، والصديق الاول بيناتنا موان 3 متر، لا غتقول لي ما بيناتنا 3 متر وهذا ما بيناتنا 2 متر. نفس القضيه مع المسافه، دائما كوا موجبه. بيان شي غير اونتر بارونتيز وصافي، يعني باش تحمسوا معايا شويه وصافي. دونك لاحظوا معايا مزيان، غندير واحد المثلث اللي غيكون قائم الزاويه في هذه النقطه هذه مثلا. دونك باغ اكزومبل نسميها اي باغ اكزومبل، اولا اش اي، دخلها اي ماشي مشكل. دونك هذه هي النقطه اي. دونك قائم الزاويه هذا المثلث يعني تريونغل ريكتانغل. اوكي بيان دونك قائم الزاويه. دونك لاحظوا معايا التيوريم اولا مبارهه فيثاغورس اللي شفناها في الكاتريام شنو كتقول لنا؟ بان الوتر كيساوي هذا اس 2، هذا الوتر اس 2 كيساوي هذا اس 2 زائد هذا اس 2. مثلا هذه القيمه هذه غنسميها مثلا هي او اي مثلا، وهذه القيمه هي اي ام. دونك كنا كنقولوا بان او ام اس 2 كيساوي كوا او اي اس 2 زائد اي ام اس 2، وي ولا؟ بيان دونك لاحظوا معايا، اللي بغيت او ام، دونك او ام شنو غادي يساوي ليا؟ هو جذر المربع ديال هادشي، يعني او ام اولا او اي عفوا اس 2 زائد اي ام اس 2. بيان دونك لاحظوا معايا مزيان ان او اي شنو كيساوي؟ او اي هو الافصول ديال النقطه ام، يعني هنا هو هذا باغ اكزومبل هذه النقطه الاي. اوكي دونك هذا راه تو سامبلومون هو اكس زد، وهذا هو ايكغيك زد. يعني هذه المسافه او اي راه هي اكس زد، حيت اكس زد هي او اكس زد تو سامبلومون. يعني هذه شنو كتساوي ليا؟ اكس زد، و اكس زد تو سامبلومون رمز لي ب ا. دونك ندير لكم هنا ا ديريكتومون وهنا بي، يعني هنا ا اس 2 زائد اي ام. اي ام هي المسافه اللي هي بي، يعني بي اس 2 صي. دونك هذا هو تو سامبلومون، هذا هو هادو. دونك كنرمز لي مثلا ب ار، كتلقى بعد مثلا ار. اوكي دونك هذا هو معيار، هي المسافه ما بين او وصوره النقطه زد او صوره العدد الحقيقي زد. بيان صي. دونك هذا بيان سور هو بيان سور التمثيل كوا الهندسي ديال المعيار. بيان دونك دابا نتعرفوا على بعض الخاصيات المهمه. دونك خاصيات، شوف معايا مزيان، يقول لك بان الموديل اولا معيار ديال زد هو نفس المعيار ديال ناقص زد، هو نفس المعيار ديال زد بار، يعني المرافق ديال زد نفس المعيار. علاش؟ بوغكوا؟ حيت باغ اكزومبل فاش كنقول زد كيساوي ا زائد اي بي، يعني كيستلزم ان زد بار شنو كيساوي؟ ا ناقص اي بي، وكيستلزم كذلك ان ناقص زد كيساوي يعني هو لوبوزي. دونك ناقص زد هو لوبوزي اولا المقابل ديال زد. اوكي يعني تو سامبلومون فاش كنقول ناقص زد تو سامبلومون راه كيكون باغ اكزومبل ايسي باغ اكزومبل ا بي، يعني راه هو ناقص ا ناقص اي بي، يعني كيكون متماثل بالنسبه لاصل المعلم باغ اكزومبل هنايا. اوكي دونك هذه باغ اكزومبل هي ان بريم ديال ناقص زد تو سامبلومون، يعني كيكون متماثل بالنسبه لاصل المعلم. هذا هو لوبوزي، يكون معلوم متماثل بالنسبه لاصل المعلم. اصل المعلم هو او. بيان دونك تو سامبلومون لاحظوا معايا مزيان، الا درت لك ا اس 2 ناقص ا اس 2 راه هي ا اس 2، ناقص بي اس 2 هي بي اس 2، يعني